يعني كما كتشوفوا معنا هنا يعني يعني خاص يحيدو من ديك الساحة. يعني كما كتشوفوا معنا تكسير ديال وكاين الشتا، يعني الاشعال النيران في يعني كما كتشوفوا تكسير اشعال النيران. دي مخلفات وثائق. خصهم يطفيو ديك العافية اللي شعلات لنا قبل. يلا يعني مازال كنذكركم ان الان كنتواجدوا في المركز ديال جماعة إنزكان. يعني كما كتشوفوا هذه المخلفات. شاف لونسي عافية داخل البومبيو. كما كتشوفوا يعني السلطات الأمنية من بعد مجهودات كبيرة. شوفوا يعني كان اشعال نيران في سيارة كما كتشوفوا معنا، وكذلك دراجة اخرى. درجه اخرى تابعه للامن الوطني. كما كتشوفوا معنا يعني السلطات الامنية، يعني هذه هي الدراجة اللي تم الحرق ديالها. كما كتشوفوا يعني كما شفتوا معنا يعني مازال لا غير ما يهضرش الدراري، الله يرحم الوالدين، غير ما يهضرش. الله يرحم الوالدين، الدراري ديالنا لا، الدراري ديالنا لا، الله يرحم الوالدين. تصور ما عندكش شي مشكل، الدراري ديالنا ما تصوروا، الدراري ديالنا ما تصوروا. صافي ما تجيش معايا، الله يرحم. كما كتشوفوا معنا يعني هما رجعوا من، هما رجعوا تاني من ديال البوليس، واحد هما رجعوا تاني عندك. كنشوفوا ثاني انسحاب، هاي رجعوا. خواو لهم ثاني البلاصة فين كاين الحجر. لا. كما كتشوفوا معنا متابعي جريدة، احداث مؤسفة. اي لا هيا يلاه سيد البراش هذا عرفتي شي واحد يقول لي انا نبقى قدامه انا صافي براش صافي كعيد خاصنا عندنا شوف حنا راه زوينين وخايبين هادشي ماشي اصلا يقول بنكا يقول الطوموبيل عباد الله. يعني الثانية هذه اللي هنا ها هي ثانية شي وحده اخرى ثاني الفوق. متابعي جريدة صوت العدالة، كما كتشوفوا يعني احداث مؤسفة، كما كتشوفوا يعني الامر ابتدى بوقفه المجموعة ديال الاطفال والشباب، من بعد يعني نجمع على ذلك مجموعة ديال التفرقات، يعني في كل بلاصة في مدينة انزكان خرجت مجموعة، من بعد تطور الامر الى مواجهة مع السلطات العمومية هنا باستعمال الحجارة، كما يعني الخسائر الاولية اللي كيبانوا. احنا دابا في نقطة تماس يعني ال يعني ال يعني ال يعني كما كتسمعوا يعني احنا في نقطة تماس، يعني تم قلب سيارة ديال الامن الوطني، احراق دراجة نارية للامن الوطني كذلك، و يعني جوج ديال السيارات تقريبا، السيارات ديال المواطنين تشعلت فيهم العافية. اللي كنشوف الان في الامام ديالي الاصابات، يعني في صفوف الشباب ما عرفناش الاوضاع كي دايرة، ولكن في رجال القوى العمومية لاننا حنا قرب منهم يعني كانوا اصابات بزاف، يعني كثرة الحجارة، العنف ديال المواجهة كيبين لكم. يعني شوفوا الشارع العام كيفاش ولا. يعني اشعال النار في السيارات، يعني كما كتشوفوا معنا تخريب يعني وكالة بنكيه، يعني ماشي وكالة بنكيه ولكن وكالة لتحويل الاموال، كتشوفوا المعدات ديالها. صراحة السلطات الامنية تعاني. يعني الخصوصية هنايا ان كاينه ساحة فيها الحجر بزاف. يعني الساحة كما قلت ساحة الفضيلة، ساحة فيها الحجر. يعني يعني الوضع مؤسف، يعني ما تمناش تشوفوا، لان ملي كتشوف الشباب كتشوف القوات العمومية كتشوف تراشق بالحجاره. يعني المطالب ديالهم كانت بسيطه، كان بالامكان يتم التجاوب ديالها من طرف الجهات الحكوميه المسؤوله. لكن باش نوصلوا لهاد الظواهر ديال التسيب امر يعني يجب ان تتم فيه المحاسبه ديال الكل. لان يعني اليوم يحز في النفس باش تشوف الشباب في هذا الوضع، يحز في النفس كذلك باش تشوف القوات العموميه اللي حتى هما عندهم وليدات، عندهم والدين، وعندهم هكذا، وحتى هما خوت يعني. وفي الاخير كلشي مغاربه، وتشوف هاد المظاهر زعما يعني امر مؤسف صراحه، والله الا امر مؤسف. يعني كيف ما قلنا نعم للمطالب، ولكن ماشي بهاد الطرق. حنا نحاول ان نقول لكم كل شيء. يعني في الوقيته اللي كانوا توقيفات ولا تعسفات ولا شي حاجه كنا ننقلوها بالمباشر، لا نخاف لومة لائم، لان كل شيء كيبقى مواطن، كل شيء كيبقى مغربي، الكرامه فوق كل اعتبار. ولكن اللي كنشوفوا هاد الاجواء زعما نتاسف. الله يعافيك. واحد شويه عندي ركاب ديك واحد شويه نعطي لك. الله يرحم الوالدين. كنتواصل معاك. معاك ماشي مشكل بزاف. هادي واحد القلب ديال mode avion ماشي هو. ايوا خليه. ديك الحل ديال هادو يجيو لهم كلشي. داكشي اللي كاين، خاص تفرقوا باش يتوقعوا باش يحيدوا داك الحل. هادو انا نقول لك انا موجود، انا نخاف عليك ابو رشيد، انت خويا كبير، شنو بغيت نخاف عليك؟ غادي راه مناضل، اكبر مناضل وقتك زوين، ولكن اقسم بالله نخاف عليك معايا. لا الله تقول لي صاحبي علاش؟ صاحبي انت يلا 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 يلا. شد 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 شد.